السلام عليكم متتبعين ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نعطيكم واحد المعلومات اللي شحال هادي وانا تنبي نقولهم، وانا بيت شحال هادي وانا بيت ندير هاد la vidéo باش نعطيكم des astuces هكا على العرايض. اليوم كانت عندي عراضه العشاء bien sûr. الصباح البنات عطيتو كله، فقت على راحتي، فطرت على راحتي وديتها في الدار، يعني نقيت الدار، الصالون كان اصلا كلشي نقي تقريبا، غير قديت الطبيله ديالي ديال الضياف، يعني ريحت الدار، درت اللي غادي ندير، جفيت تجفيفه خفيفه. المهم الدار كلها كانت نقية. وجدت واحد الحاجة بغيت نهضر لكم عليها، هو داك ال préparation قبل، يعني ملي كتكون عندك الدار نقيه، الدار يعني ماشي نقول انت نقية ولكن نقولوا منظمه، النظام، يعني كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة مقاده، راه ما شاء الله تتسهل عليك الشغل وتيسهل عليك اي حاجة غادي ديريها. Alors البنات، كما قلت لكم قديت كلشي الصباح، داكشي خفيف ظريف، فطرت على خاطري، وقلت اليوم غادي نخدم Thermomix ندير به كلشي. vraiment هاد الفيديو بغيت نديرو لكم واضح اكثر من هكا باش تعرفوا شحال تيعاون. شوفوا دابا راه même pas، راه دغيا دغيا، شنو غنقول لكم، واحد ساعة ونص، واحد même pas نص ساعة تقريبا. يعني انا صراحة كان عندي كلشي في الثلاجة، تقديت كلشي نهار قبل. alors بديت بهذاك البراونيز، درتو طحنتو كلشي. كتسخني في Thermomix، تتسخني فيه، تدوبي فيه الشكلاط، تديري فيه كلشي، وهذه احسن حاجه، يعني بحال ال brownie، يعني كتبي تذوبي الشكلاط وتذوبي الزبده، كلشي داكشي كديريه في واحد ال bol. غسلت داك ال bol، دخلت البراونيز ديالي للفران، غسلت داك ال bol، نقيته ودرت فيه تيراميسو. هانتوما كلشي كتشوفوه في la vidéo. وبالوقفه ديالي قديت البراونيز، قديت تيراميسو، قديت واحد les mini cakes اخرين. قلت غادي نحطهم هاد البراونيز والتيراميسو، قلت غادي نحطهم الا جاو الناس، حيت كما قلت لكم غادي جايين عندي العشاء، يعني يقدر يجيو قبل مع ديك 5. يعني انا عولت صراحة نسالي شغلي مع 4:30 5، تلقاني ساليت، باش الناس وقت ما جاو غادي يلقاوني prêt وزعما كلشي واجد الحمد لله. انا هنا غادي ندير لهم البسطيله العشاء و les salades. البنات ما عرفت هاد les salades اللي غادي نوريكم واش شاركتهم معكم قبل، ولكن راه tellement كلاوهم عندي شي ناس وحماقوا عليهم، ورجعت عاوتاني في هاد العراضه درتهم مع بسطيله كبيرة ما شاء الله. هنا كما قلت لكم درت البراونيز، نقيت ال bol ديالي، درت البراونيز في الفران، قديت دوك les mini cakes صغيورين، après غسلت كلشي وقديت عاوتاني التيراميسو ديالي. دغيا دغيا كلشي كتقديه في واحد ال bol، ما كاين لا ميعنات. كما نقيت الكوزينة ما عندي لا ماعن لا والو، قلت غادي نبدا بالحلويات. في نهاري درت كلشي الصباح كما قلت لكم، لقيت وفطرت، بديت بهاد الحلويات حيدتهم عليا، درت واحد الغدا خفيف للوليدات هكا تغداو، ديتها في التشحار ديال البسطيله. التشحار ديال البسطيله غادي نوصيكم واحد الحاجة، البنات، خذوا دوك الشميعات اللي كيكونوا absorbe للريحه، اولا خذوا واحد سميتو، درت ليها publication في تيك توك، ما عرفت شكون اللي عندها تيك توك ديالي الا كتبعني. المهم كاينه واحد الشميعه كتشعليها الريحه، ما عرفت واش نقول la marque ولا ما نقولهاش. imaginez ودرت الحوت، درت بسطيله ديال الحوت، ما فايناش الريحة في الدار. كما نقيت الدار، كما مني تغدينا في البالكون، يعني ما وصلناش وسط الدار هكا، الكوزينة سديتها وبقيت غير في الكوزينة صافي. ومني ساليت كما قلت لكم تغدينا وشحرت دغيا البسطيله، كلشي شحرتو قديتو حطيتو les salades حتى هما، قديت la base صافي. حيت العشاء كما قلت لكم غادي تحطي للناس اتاي ولا عصير هكا، بما انتي préparيتي العشاء تحطيه هكا سخون، و les salades تحطيهم fraîches، يعني باردين وب la sauce ديالهم زوينه. هادشي اللي درت. اشنو بغيت نقول لكم في هاد la vidéo، Thermomix البنات عاوني بزاف، Thermomix tellement عاوني بزاف، واللي كيقول لك لا راه ما تيعاونش، والله الا تيعاون. انا بالنسبة ليا هذه تجربه شخصية. ما تندير لا اشهار، ما خدامه مع الترموميكس ما والو، خديته بفلوسي. شفتو عند شي ناس من العائلة وعجبني وخديته بفلوسي، والحمد لله ما ندمتش عليها البنات نهائيا. انا خديته بالتسقيط، كل شهر تنخلص فيه واحد شويه. صراحة بحال هكا العرايض بوحدي، يدي بوحدي كتقادي احسن حاجه، حيت الناس ملي كيجيو عندك كتبي ديري لهم احسن ما عندك، احسن حاجه. والحمد لله يعني الانسان كتبي تكبري به وتفرحي به، وبعض المرات تتكوني بوحدك ما كتقدريش توصلي ديري كلشي. alors بحال هكا العوين عندك، بحال هكا شي حاجة تعاونك، راه انت واقفه، ولكن غير بالنسبة ناقصين عليك الماعن، ناقصين واحد الحاجة تديريها في واحد ال bol، يعني تتسهلي الامور. ماشي بحال الا انت هازه المقله، حطي هاد المقله، هزي هادي، دوبي الشكلاط، كيعي داكشي كيعي. راه كما قلت لكم الصباح ملي قديت هاد الحلويات ما عندي حتى حاجة في الكوزينه، معلقه معلقه باش كنهز ونخوي في داك الترموميكس، في داك ال bol فقط. ما عندي حتى معينات من غير داكشي فاش طابو هاد الحلويات الصغيورين وهداك سميتو، يعني les moules فاش طابو فقط اللي عندي، هادشي اللي عندي فقط. وملي كتكوني منظمة بحال دابا هكا، شفتوني هاد الطبسيل انا كنلوح فيه داكشي ديال la poubelle، صافي نهز كلشي نلوحو هنا. راه تبان لكم واحد سميتها الكبده البنات، درت البريوات ديال les cigares ديال الكبده، عرفتو جاو خطيرين بزاف. قلت نوع، حيت درت الحوت قلت غادي نوع في les cigares، غادي نحطهم à part مع حطيتهم مع درت الطبسيل بوحدو ديال les cigares، حطيتهم مع les salades. انا صراحة درت بحال بيفي طبيله، حطيت فيها les salades، حطيت البسطيله، حطيت كلشي فوق الطبلة وكلشي كيهز وتياكل وجالسين ensemble. انا هكاك تيعجبني كتر، يعني ماشي تبقاي تحطي، تجلسي تحطي. وال dessert حتى هو، قديت ال dessert وقديت التيراميسو، داك البراونيز ما كلاوهش مني دخلوا، عاود حطيته لهم هكا مع ال dessert، حطيت كلشي عاوتاني وجلسنا باش نستمتعوا بالوقت ديالنا و profiter مع العائلة ديالي. هنا la salade كما قلت لكم، خلطت هنا الخضيره كلها، الفلافل، القرعه، الانواع ديال الفلافل والقرعه، خلطتهم مزيان، درت لهم les herbes de Provence، ديروا غير الزعيتره الا ما عندكمش دوك les herbes، ومليحه صافي وشوية ديال الزيت العود، وغادي نديرهم في الفران. ودرت الدنجال حتى هو. عرفتي واحد la salade البنات جات خطيره، وفي الوسط ديالها مني طابت مزيان في الفران، خليتها في الوسط ديالها ملي قديتها في الطبسيل هكا، درت عليها ال burrata، يعني درت عليها داك الفخوماج. عرفتي جات بنينه، جات فنه. ولا الموتزاريلا، ديروا ال burrata ولا الموتزاريلا اللي عجبتكم في الفرماج، جات غزاله البنات. هنا la salade عادية ديال الباربا. هنا راه بديت تنقاد ال préparation ديال البسطيله. المهم في هذا la vidéo بغيت نقول لكم اي حاجة تتعاونكم البنات في الكوزينة ديالكم ديروها بعينيكم مغمضين، راه ما غاديش تندموا نهائيا، حيت tellement ملي كتكون عندنا شي حاجة كتعاوننا راه حنا كنكونوا مرتاحين في الخدمة ديالنا، في الطياب ديالنا تنكونوا مرتاحين بزاف، وحتى تنتهلاو في الناس ديالنا ونتهلاو في الضياف ديالنا. وهذا مكان. هنا في la fin ديال هاد la vidéo البنات حطيت لكم شي شهيوات هكا ديال الضيافه، حيت انا عندي واحد المشكلة البنات، ملي كيكونوا عندي الضياف ما تنقدرش نصور. عرفتي دازو عندي شحال من عرايض، ولكن والله البنات ما تنقدرش نصور، يعني حتى داك ال préparation سبحان الله بعض المرات تنديرو وما كنصورش الحاجة في ال finale ديالها، ما كنبقاش نلوح لكم la vidéo. درت واحد البسطيله ovale واحد الخطرة اخرى في الصيف نيت، درت واحد البسطيله ovale واعرة خطيرة بزاف، ولكن ما صورتش ال finale ديالها وانا نحيد la vidéo، ما حطيتوش لكم البنات. هذا مكان. شكرا لكم بزاف. كما قلت لكم تيرموميكس اللي في المستطاع ديالها تاخدو بعينيها مغمضين. انا je confirme، راه شحال هادي 3 ans، 3 ans هو عندي، وتنقول ديما تنقول خاصني ندير شي فيديو على هاد التيرموميكس، خاصني نديرو حيت يستاهل، ما اشهار ما حتى شي حاجه، ولكن حيت يستاهل، يستاهل بزاف بزاف بزاف. هذا ما كان البنات، شكرا لكم بزاف على المتابعة واستمتعوا بهاد الالوان الزوينة في هاد la vidéo. شكرا لكم بزاف.